مرحبا، كيفكم؟ اهلا وسهلا فيكم بقناتنا هنا عند رماس يوتيوب. انا هنا، انا رماس. اليوم رجعنا لكم فيديو جديد وهو تحدي اصوات الاكل. طبعا هلا جبنا مجموعه من الاكل اللي بيطلع صوت، وهلا رح نلعب حجر ورق مقص. هلا رح نورجيكم اياهم. اول اشي هان عندنا كولا، وعندنا شيبسي طعم الشطة، وعندنا كمان شيبسي على شكل طربوش هيك شكل، وبسكوت بالشوكولاتة والخيار. هلا رح احكي اللي عندي. عندنا هان شيبسي مقرمشات، عندنا وتفاح اخضر، وذرة مكسرات، وكولا وقصمات. اسماء. هلا رح نلعب حجر مقص نشوف مين بده يختار. يلا حجر ورق مقص، حجر ورق مقص. يلا ناس اول شي تختار تمام. هلا رح ندوق هذا الشيبسي طعم الشطة. هلا طيب بس بحرك. خلاص. هلا انا رح اختار. هنا شو رايكم نشرب كولا؟ كولا. يلا اصبر اعمل انت حاولي. انا حاولت اني اطلع صوت. هلا دور رماس تختار. اختاري. لا اختاري هاي لانه كتير بدناش ورا بعد ناكل حاجات. انا مش اكتر. يلا هلا ده يلا بس اسفين على الازعاج البري. هلا دورك. هلا دوري. رح اختار ذرة مكسرات. ذرة مكسرات. يلا هذا صوتها عجيب. يابا صوت طالع يا برا. يلا دوري معي. المصيبة تجربة. يوي. خلص. هلا دوري دوري. هلا اختارها. هذا شيبسي. شيبسي. صح، بدي اقول لكم شغله. طبعا ان احنا حكينا بفيديو تبع 24 ساعه بلون ابيض، حكينا انه بدنا نصور فيديو المقرمشات، واليوم وطبعا الفيديو الجاي انتظرونا بمفاجاه كثير حلوه. مفاجأة، احنا كمان رح ننبسط وانتو كمان. يلا هلا رح ناكل. يلا تفضلي. طيب بس بحرق شوي. حامض، طعم كثير لذيذ. الزايا هلا داري. رح نختار هذا الشيبسي. هيا كثير له صوت.
نجرب كمان ما نشوف يطلع كمان. والله الصوت أكتر ما تسكرش تمي. هلا داري. لا دار أنا الأصمات. خلص ايش رايك تقدر تفرح لانه صرنا ساعه ناكل حاجات؟ خلص. نرجعها. اختار تفاحه. معلش انه مش عارفه السكينة مش منيحة. يلا منيحه هاي. يلا اصبري. يلا تستنى هنا. شوف شلون صارت شكل التفاح. يلا 1 2 3. واو مثالي. داري. ضروري. مدلشة كتير مش قادرة أكلها. يلا هلا دارت. هلا داري. عم ضلنا الأصماط والبسكوت بس. شو اختار؟ شو رايكم اختاري بسكويت؟ وزيتها. عندنا بسكوت بالشوكولاتة. تفضلي. يلا. بس أنا أكتر إشي كان عندي بقرمش كتير هاي خيار. لا الذرة. الذرة والخيار. احسن. هدول أحسن اثنين وهاد كمان على فكرة. بسم الله. طلع الصوت. صراحة. بس أوليكا. شو بكون؟ يلا هلا داري ما تختار. معروفة آخر إشي اسمها. ما بدنا بتحكي. بسم الله. ايش هذا؟ انت دخلت. على حالة. خلص زهقناهم بصوت الكولا. شو ماكل انا اكلت ذرة طلع معي. طلع معي شد الذرة. يلا هلا الأصمع. الصراحة أكتر 3 عجبوني، قصدي 4 قرمش كتير. أنا كل شيء عجبني. هما هاد والخيار وهذا وش اسمه؟ هذا الأصمار والهذا الذرة. هذا وهذا نفسي وهذا. أورجي أدخل الماء في فمي وأورجيكم شعور كيف الكولا فيها صودا في فمي. كتير حلو. يعني ما ينفعش ندخل. وبس هذا كان فيديو اليوم. لا تنسوا لايك شير سبسكرايب. تكتبوا وتتابعوا حسابنا
الانستجرام راح نحط لكم اياه تحت صندوق الوصف، وانتظرونا بالمفاجأة الجاي. وبس، باي. Catch 'em all.